السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونتابيلتي جينيرال ديال سيمستر 2 اللي إن شاء الله غندير فيه الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي تي ام ديال سيسيون نورمال 2018 ديال هاد العام هذا ديال بروف ليلى أمزيل الخاص بالكومبوس 8 مليون كود الاقتصاد 8 مليون. دونك على بركة الله نبداو بالكوريكسيون ديال ليكزامان اللي فيه 3 ديال لي زيكزيرسيس. دونك غنبداو باكزيرسيس رقم 1. ليكزيرسيس رقم 1 اللي خاص بلي زيفيت كوميرس. دونك pour l'exercice numéro 1, les opérations réalisées par l'entreprise Aga Sud et l'entreprise comptoir métallurgique du Sud SMS durant le mois de juin et juillet 2017 vous sont communiquées. Donc première opération dès le 10/6/2017, la société Aga Sud vend de marchandises à son client CMS, facture numéro 20, d'un net commercial de 38 250 dirhams, TVA 20%. Donc première chose بعدا نديرو في هاد لوبيراسيون هذا هو اننا نقادو هاد الفاكتور باش نبداو النت ابيي. دونك غنبداو الفاكتور نديرو ديفيرون. دونك هو عطاونا اش هنايا؟ عطاونا لو نيت كوميرسيال ديريكتومون عطاونا لو نيت كوميرسيال. دونك حنا ما عندنا ما نديرو بمونطون بغيت ولا شي حاجه. شوفوا غير النيت كوميرسيال لان الفون دو مارشانديز كيتكونطابيليزا توجور بالنيت كوميرسيال هذه معروفه. يعني ما عندي ما ندير انا بالفون سميتو مونطون بغيت ولا شي حاجه شحال كيساوي الروميز ولا الاسكونط ولا التخربيق ما عندي ما ندير به. ليسونسيال اللي كيتكونطابيليزا اس سي هو النيت كوميرسيال لان الفون دو مارشانديز ولا الاشا دو مارشانديز معروفين كيتكونطابيليزاو بالنيت كوميرسيال لو ديرني نيت كوميرسيال. دونك هنايا غنبداو الفاكتور من نيت كوميرسيال. عطاونا النيت كوميرسيال كيساوي 38250. Donc TVA 20%. TVA sur marchandise 20%. Donc TVA 20%. TVA هي majoration donc كتزاد. Donc غنشدو هاد النت كوميرسيال نضربو في 20% عطيني 7650 درهم. دونك نجمعو هاد لا سوم ديالهم باش يعطونا النت ابيي. دونك النت ابيي عطاتينا 45900. دونك هذا هو النت ابيي. دونك هذا هو لا فاكتور الاولى. دونك pour la comptabilisation de la facture كيفاش كتكونطابيليزا؟ دونك حنا عندنا فونت دو مارشانديز. دونك غادي كريديتي الفونت دو مارشانديز. ها هو فونت دو مارشانديز توجور في الكريدي. فونت دو مارشانديز دونك غادي كريديتي معاه ايطا تيفيا فاكتوري لان التيفيا سير فونت هي تيفيا فاكتوري. ايطا تيفيا فاكتوري. دونك ايطا تيفيا فاكتوري. بالنسبه لو موين دو بايمون هنايا غنديرو كليون لانه اكريدي. دونك غنديرو كليون ا سون كليون هنا ما حدش لينا. دونك غنديرو الكون ديال كليون اكريدي. دونك كليون غادي ديبيتا كليون. دونك الفون دو مارشانديز غيدخل بالنت كوميرسيال اللي هو 38250. ايطا تيفيا فاكتوري اللي حسيت داكشي خرجنا في التيفيا هو 7650. اونفان بالنسبه للكليون هو النت ابيي هو 45900. دونك هذه هي لا فاكتور الاولى. دونك نبداو الكيسيون نيميرو 1. pour l'écriture comptable relative à l'opération de 15/6 sur le journal de l'entreprise SMS. دونك هنايا انا كتلاحظوا اش قال لك sur le journal de l'entreprise SMS يعني شي لو كليون لان اس ام اس راه كيمثل لو كليون. دونك ليو كليون كيفاش كتكونطابيليزا هاد لوبيراسيون عنده؟ دونك هو العكس ديال الفورنيسور. هذه اللي درت لكم هنا راه ديال الفورنيسور يعني ديال لونتربريز اغا سود. دونك شي لو كليون غنقلبوهم يعني غنديرو اشا دو مارشانديز في الدي بي وغنديرو ايطا TVA récupérable sur charge في الدي بي. وفي الكريدي عندكم نديرو الكونت ديال الفورنيسور لان البيمون كان اكريدي. دونك هادشي اللي غنديرو ليها. دونك كيفاش غنجاوبو؟ دونك عندي قلنا اول حاجه كنديبيتيو الكونت دو فورنيسور. دونك فورنيسور. دونك هادي هي لوبيراسيون مفهوم. دونك دابا إلا جينا نشوفو لوبيراسيون سويفون ديال لو 15/6
قال لك la société CMS signe un billet d'ordre numéro 135 échéant 36 au profit de la société Aga Sud au solde de la facture numéro 25 valeur nominale à calculer Aga Sud le reçoit le même jour. Donc هذه l'opération ديال هذه l'opération اللي درت دابا الاولى انا ديال لو 10 6 هذه راه ديال لو 10 6 دابا لو كان 5 هذا دابا هذا الكون ديال الفورنيسور هذا اللي كيب بالكريدي والكليون بالكريدي حولوا اج واحد البيي اوردر يعني واحد لي فيت كوميرس دونك غنديروا لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس شي لو فورنيسور اي لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس سي لو كليون دونك بور شي لو فورنيسور كيفاش كنديروا لا كرياسيون دونك كنديبيتي الكون ديال الكليون effet à recevoir client effet à recevoir وكان كريديتي الكون ديال الكليون يعني هذا الكريونس نورمال كنحولوا واحد الكريونس اللي هو ديال لي زيفيت كوميرس دونك هنا نديروا لا فالور نومينال لا فالور نومينال هو هاد القيمه اللي كنتسالو 45900 45900 دونك هذا الشيء لو فورنيسور باغ كونطخ شي لو كليون لا ميم شوز نحول هاد لي ديت هاد الكون ديال فورنيسور واحد افيت كوميرس دونك غنانيلي هاد لي ديت يعني عندي بيتي الكون ديال الفورنيسور وغنكريديتي الكون ديال الفورنيسور effet à payer fournisseur effet à payer والمونطون هو الفالور نومينال ديال ليفي اللي هو 45900 دونك هذه هي لو كريتير دونك هنا قال لي شي لا سوسيتي اس ام اس يعني شي لو كليون دونك شي لو كليون قلنا كنديبيتي الكونت ديال الفورنيسور ها هو كنديبيتيو الكونت دو فورنيسور وكنكريديتيو الكونت ديال فورنيسور اف ا بي ها هو يعني الاجوبه الصحيحه هما سي و اف دونك لي بون ريبونس هما سي او اف لانه قلنا سي شي لو كليون دابا نشوفوا لي كريتير سويفونت لوبيراسيون سويفونت هي ديال لو 25 6 2017 قال لك Aga Sud présente à l'escompte un traite numéro 121 d'un montant de 25 900 échéant le 31/7/2017. L'opération le 25/6 concerne la remise à l'escompte. On a bien la comptabilité générale marocaine l'opération de remise à l'escompte ما عندها حتى شي comptabilisation ما كتكونطابيليزاش نهائيا راه ما كاينش شي écriture concerne le remis à l'escompte راه ما كايناش اللي كيتكونطابيليزا اش كيتكونطابيليزا داك لو ريسيفوار ديال لو بورديرو ديسكونت حتى كيقولوا لي ان لا سوسيتي ولا لونتربريز reçoit لو بورديرو ديسكونت عاد كنكونطابيليزيها اما ملي كيقول لي رومي à l'escompte راه رومي à l'escompte ما كيتكونطابيليزاش يعني ان لوبيراسيون ديال لو 25 6 ما عندهاش اوكان écriture ما عندهاش شي écriture دونك الجواب الصحيح سي هو l'écriture comptable relative à l'opération de 25/6 sur le journal de l'entreprise, خاصني ندير aucune écriture comptable. Aucune écriture comptable. هذا هو الجواب الصحيح B. Donc الجواب الصحيح هو B. أنا ما عنديش écriture. Après, Aga Sud reçoit le bordereau discount de la traite numéro 121 de sa banque. Taux discount 15%. TVA 10%, le bordereau numéro 81. Donc d'abord l'opération de le 26 هي اللي كتكونطابيليزا دابا قالوا لي reçoit de bordereau discount دونك غنديروا ديفيرون كالكيل اللي خاصين بالاسكونت اول حاجه غنحسبوا الاسكونت كوميرسيال الاسكونت بيان سور اسكونت غيكون اور تاكس دونك الاسكونت اور تاكس هو لا فالور نومينال ديال لي في دونك هذا اف جديد ها هو الفالور نومينال ديالو 25900 درهم دونك 25900 درهم كنضربوها في لوتو ديسكونت اللي هو 15% كنضربوه في 15 ديريكتومون وكنضربوه في النومبر دو جور النومبر دو جور هو من لا دات دو رومي على ليسكونت يعني من لو 25 6 من لا دات دو لا رومي على ليسكونت من هاد لا دات هادي ماشي من لو 26 6 ولكن لو 25 6 من لو 25 6 جيسكا la date de l'échéance ديال لي في la date de l'échéance ديال لي في هو la date de l'échéance de لي في دونك هو قلنا لو 31/7 لو 31/7 دونك غنشوفوا من لو 25 6 دونك النومبر دو جور غادي يكونوا من لو 25 6
jusqu'à le 31 7 jusqu'à le 31 7 دونك نحسبوا شحال من نهار هنايا. دونك اول حاجه شهر 6 من 30 من 25 حتى 30 دونك عندنا 5 جور ديال شهر 6 زائد 31 يوم في شهر 7 دونك يعني 36 يوم. دونك في 36 وكنقسموا على 36000. دونك نحسبوا الاسكونت غادي يخرج ليا 388.5. دونك هذا هو الاسكونت. ابخي كنحسبوا تي في هو نورمالمون كنشدو الاسكونت كوميرسيال اللي هو 388.5 كنزيدو لي سيرفيس بونكير. ولكن السيره ما عطاوناش لي سيرفيس بونكير. لي سيرفيس بونكير ما كاينينش ها هما. قال لك ديريكتومون تو ديسكونت 15% ما كاينش. نحسبوا التي ديال الاسكونت نضربوا التي هي 10%. دونك الا جينا حسبناها غتخرج ليا 38.85. ابخي غنحسبوا لي زاجيو تي تي سي. لي زاجيو تي تي سي هما الاسكونت 388.5 زائد التي 38.85 باش تعطينا لي زاجيو كيساوي 427.35. دونك يعني ان الفالور اسكونتي لا فالور اسكونتي هو داك المونطون باش كنديبيتيو لا بنك. يعني داك المونطون اللي البنكه غتعطي لهاد لونتربريز على هاد لي فيت كوميرس اللي بعثوا ليها. دونك هو اش هو لا فالور نومينال هو 25900 موان اش ناقص هاد لي زاجيو. دونك نحسبوها. دونك عطاتنا 25472.65. دونك هذا هو لا فالور اسكونتي. دابا في الكونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون شي لونتربريز اغاسود كيفاش كتكونطابيليزا واخا هادشي ما مطلوبش كاع المهم انا غير كاضافه وصافي. دونك كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك كنديبيتيو الكونت ديال انتري بونكير سير زوبيراسيون دو فينونسمون. سيرفيس بونكير ما عنديش دونك ما غاديش نديرها. وكنديبيتي ايضا ايتا تي في récupérable sur charge. Donc état de TVA récupérable sur charge. Aucun crédit le compte ديال crédit discount. crédit discount. بالنسبه لي مونطون لا بنك غيدخل بالفالور اسكونتي. دونك لا بنك غيدخلوا بفالور اسكونتي. دونك لا فالور اسكونتي 25400. هاد لا فالور دونك 25472.65. انتيغي بونكير سيز اوبيراسيون دو فينونسمون هو الاسكونت اور تاكس اللي هو 388.5. تي في هي 38.85. وكريدي ديسكونت راه كيدخل بالفالور نومينال اللي هي 25900. دونك هذا هو لا كونطابيليزاسيون. واخا هادشي راه ما مطلوبش ولكن عاد درتو لكم. دابا نشوفوا لوبيراسيون سويفونت. Le 3, l'écriture comptable relative à l'opération de 28/6/2017 sur le journal de l'entreprise Agasud. Donc, le 28/6. Donc, le 28/6, la société Agasud remet le billet ordre. Le billet ordre, il dit qu'il a la valeur nominale d'ILH. Le billet ordre à l'encaissement à la banque. Donc, nous avons le remis à l'encaissement. Donc, le remis à l'encaissement, il y a écriture. Le remet à l'escompte ما عندهاش écriture ولكن le remet à l'encaissement عندها écriture. donc كيفاش كنديرو؟ donc ici قال لك pour l'entreprise Agasud. l'entreprise Agasud remet le billet ordre à l'encaissement. donc ملي كيقول لي هاد لوبيراسيون هادي شنو كندير؟ كنديبيتي الكونت ديال اف à l'encaissement. كنديبيتي هاد الكونت هذا اف à l'encaissement. وكنكريتي اش كنكريتي الكونت ديال كليون اف ا غوسوفغ بيان سور بالفالور نومينال ديال لي في اللي لقينا فيها 45900. 45900. دونك هذا هو ليكريتور كونطابل اللي غنديرو. دونك يعني كيسيون نيميرو 3. دونك بور كيسيون نيميرو 3 دو 28/6 دونك قلنا غادي نكريديتيو ها هو نكريديتيو كليون اف ا غوسوفوار وعندي بيتي
ها هي سي افي ا لونكيسمون ولا افي ا انكيسي بحال بحال. دونك يعني الاجوبه الصحيحه هو ا و سي. هذا هو الاجوبه الصحيحه ا و سي، ماشي هذا ا و سي هما الاجوبه الصحيحه ا و سي. دونك كنديبيتي الكونت ديال افي ا لونكيسمون ولا افي ا انكيسي بحال بحال، ولا وكنكريديتي الكونت ديال كليون افي ا ريسيفوار. دونك هذا هو الاجوبه الصحيحه. دابا نشوفوا كيسيون نيميرو 4. لو مونطون دو لا جيو تي تي سي ا ليسكونت دو لا تريت نيميرو 121. دونك لا تريت نيميرو 121 هذا لا جيو ديالها، لا جيو راه حسبتو انا لا جيو حسبتو خرج ليا فيها 427.35. كيسيون 4 427.35. دونك 427.35 ها هو هي او 427.35. دونك الجواب الصحيح هو او 427.35 بور كيسيون رقم 4. دابا ليكريتور كونطابل غولاتيف ا لوبيراسيون ديال لو 27. شوفوا دابا لوبيراسيون ديال لو 27. La banque retourne les faits impayés à Aga Sud. Le billet à ordre numéro 135. Il débite son compte de 60 dirhams hors taxe des frais bancaires, TVA 10%, borderon numéro 95. Donc, on a rejoint l'opération de le 28-6. On a l'entreprise remet à l'encaissement. C'est quoi remet à l'encaissement? Mais quand on remet à l'encaissement, qui est la date de l'échéance, هذيك لونتربريز كتمشي هاد البيع اوردر ولا فيت كوميرس كدير للبنكه باش تخلص فيه عادي باش تخلص فيه. دونك مشات داتو باش تخلص فيه، ولكن اللي حقت لا دات دو ليشيونس هذاك الكليون ما جاش يخلص، الكليون ما خلصش. لان شنو ولا كانت لا دات دو ليشيونس بالنسبه كانت 36 ها هي 30 شهر 6. هما مشاو داروا لا غومي على ليسكونت في لو 28 6. دونك خاصها نورمال توصل 30 في شهر 6 الكليو عاد يمشي للبنكه ويخلصها. دونك لا بونك غادي تصيفط لونتربريز واحد لافي دو كريدي يقول لهم اجوا تخلصوا شدوا فلوسكم، ولكن هاد الكليا ما خلصش. دونك الا ما خلصش شنو كيدير لا بونك؟ لا بونك روتورن لي في امبيي، تردوا لونتربريز كيرد لهم لي في امبيي وكيفرض عليهم واحد لي فري ديال الامبيي كيتسماو. دونك هنا شنو كنديروا في ليكريتور كونطابل؟ دونك ليكريتور كونطابل اللي كنديروا ايسي هو اننا اش دونك لي في امبيي. اول حاجه كنكونطابيليزيو اش هذيك لوبيراسيون ديال لي في امبيي، يعني نخلصوا البنكه. دونك يعني كنديبيتي اش سيرفيس بانكير وكنديبيتي ايتا TVA récupérable sur charge. هذه بالفري دامبيي اور تاكس اللي هما 60 درهم، والتيفيا 10% يعني 60 في 10 هي 6 دراهم. دونك هادشي كنخلصو باغ شيك بونكير، ها هو كنكريديتي لا بونك. دونك 66 درهم هادي اول حاجه كنديرو. ابخي شنو كنديرو كنحولو كنانيليو هذاك لي في الونكيسمون، حيت ما تخلصناش من البنكه، لان من قبل درت هاد لي في الونكيسمون خصني انيليه. دونك باش نانيليه هادشي كنحسبوه على الكليون. دونك كنديبيتي الكونت دو كليون وكنكريديتي افي الونكيسمون افي الونكيسمون هنا بالفالور نومينال ديال لي في اللي هو 45900. دونك هادو هما لي ديزيكريتور اللي كندير. ممكن نجمعهم في اكريتي وحده، راه ممكن نجمعهم في اكريتي وحده، ولكن الاحسن انكم تفرقوهم. دونك هادو هما لي ديزيكريتور اللي كنديروا. دونك لوبيراسيون ديال لو 2/7/2017 شنو كنديروا فيها؟ قلنا اول حاجه شنو كنديروا؟ كنديبيتيو الكون ديال الكليون صحيحه، ها هي كليون تنديبيتي. اوسي كنديبيتيو الكون ديال سيرفيس بانكير، ها هو دي، ها هي سيرفيس بانكير كديبيتا، ها هي. اوسي كنديبيتي الكون ديال ايتا تيفيا ريكوبيرابل سير شارج او صحيحه حتى هي، ها هي. اوسي كنديبيتيو الكونت كنكريديتي الكونت ديال لا بنك، كريديتي لا بنك، ها هي كيتكريديتا لا بنك. اوسي كنكريديتي الكونت ديال كليون ماشي المهم. اوسي كنكريديتي دونك قلنا كنكريديتي الكونت ديال لا بنك. اونفان كنكريديتي الكونت ديال افي ا انكيسي، هاد اش ها هي افي ا انكيسي، هاد اش. دونك شنو هو الاجوبه الصحيحه؟ هما ا بي دي او اف اش. دونك عندنا ا بي ا لا ماشي ا عفوا قلنا بي
D, E, F et enfin H. هذوما les bonnes réponses. B, D, E, F, H. Donc هذوما les bonnes réponses. D'abord, je vous question 6. Le montant des intérêts de retard relatifs à la traite numéro 139. Donc, l'opération suivante. Quelle est que la société CMS accepte de payer la somme due à Agasud suite à l'effet impayé numéro 135 en tenant compte les frais d'impayé et des intérêts de retard 18%. Elle lui signe un billet ordre numéro 139 échéant le 5/9/2017. دابا هاد لونتربريز سي ام اس اللي ما خلصتش لي في الوقت ديالو مشات عند لونتربريز اغاسيد قالت لهم سمحوا لي على انني ما مشيتش تخلص لكم هاد لي فيت كوميرس جبت لكم مشكل مع البنكه ورد لكم لي فيت كوميرس انا غادي نخلص لكم هاد لي في ولكن شنو هو الشرط هو انكم ديروا لي لا رونوفلومون ديال لي فيت كوميرس ولا البروغاسيون ديال لي فيت كوميرس التاجيل ديال لي فيت كوميرس يعني غادي تيريو عليها واحد لي في جديد شنو كيساوي هو لا فالور نومينال الاولى ديال لي في الاول زائد اش زائد لي زانتري دو روتار ديال التاخير حيت عطلوا زائد لي فري امبيي اللي خلصت لونتربريز لا بنك دونك هذا هو لا فالور نومينال دونك لا فالور نومينال 2 شنو كتساوي هو الفالور نومينال 1 بليس لي زانتري دو روتار دونك انتري اي برودوي اسيميلي اي بيا زائد هاد لي فري امبي وبيان سور لي في امبي راه كيكونوا تي تي سي يعني كندخل معاهم التافيه دونك هذه الحلقه كنخدموا بها دونك الكيستيون نيميرو 6 قال لك كالكيلي لي زانتيري دو روتار نحسبوا هاد الاي بي لي زانتيري دو روتار دونك الاي بي شنو كيساوي لي زانتيري دو روتار هما لا فالور نومينال 1 ديال لي فيت كوميرس اللي هو 45900 دونك نضربها في لو طو دو روتار لو طو دو روتار لي زانتيري دو روتار هو 18% ها هي انتيري دو روتار 18% دونك نضربها في 18 ونضربها في النومبر دو جور بالنسبه للنومبر دو جور ايسي شنو هو الفرق هو شحال عدد الايام من لا دات دو ليشيونس القديمه حتى لا دات دو ليشيونس الجديده لا دات دو ليشيونس القديمه 30 في شهر 6 ولا دات دو ليشيونس الجديده 5 في شهر 9 دونك من 30 في شهر 6 حتى ل 5 في شهر 9 نحسبوا شحال من نهار من 30 في شهر 6 دونك عندنا من 30 في شهر 6 حتى ل 5 في شهر 9 دونك شحال من جور هادي دونك هنا هذا ما كيتحسبش دونك عندنا 31 يوم ديال شهر 7 زائد 31 يوم ديال شهر 8 زائد 5 ايام في شهر 9 دونك هي 67 يوم ها هو الجواب الصحيح 67 يوم دونك 31 هي 62 و5 67 دونك 67 جور دونك غنضربوها 67 ونقسموا على 36000 دونك شحال عطينا 1537.65 دونك هذا هو الجواب الصحيح 1537.65 دونك هادو هما لي زانتيري دو روتار دونك الجواب الصحيح هو دي هي دي دونك الجواب الصحيح هو دي دونك دي 1537.65 دونك لا فالور نومينال دو لا تريت نيميرو 139 شنو كتساوي لا فالور نومينال قلنا لا فالور نومينال دونك كنشدو باش نحسبوا لا فالور نومينال قلنا كنشدو الاي بي ولكن هاد الاي بي راه كنشدوها تي تي سي يعني غنشدو لا فالور نومينال 2 هي لا فالور نومينال 1 اللي 45900 زائد الاي بي تي تي سي شنو هو الاي بي تي تي سي انتيري برودوي اسيميلي تي تي سي ولي زانتيري دو روتار تي تي سي لي زانتيري دو روتار تي تي سي هو الاي بي اور تاكس بلا تي في وكنزيدوها الاي بي 20% ديال التي في راه كتساوي 20% التي في ديال لي زانتيري دو روتار غير 20% ماشي بحال التي في ديال اللي عندها علاقه باللا بونك دونك غنحسبوا التي في الا جينا حسبنا التي في غتخرج لينا 307 دونك هاد التي في هادي غتخرج لنا 307.53 دونك هي يعني غنشدو هنايا الاي بي اور تاكس اللي هو 1537.65 غنزيدوها التي في 307.53 تي في 20% زائد لي فري امبيي تي تي سي لي فري امبي تي تي سي هو 60 ديال لي فري اور تاكس زائد 6 دراهم ديال التي في دونك الا جمعنا هادشي كلشي باش عطينا لا فالور نومينال 447811
18. دونك هذه هي لا فالور نومينال. دونك الجواب الصحيح هو 4000. دونك 47811.18 هي بي. دونك الجواب الصحيح هو بي. دونك اخر حاجه بالنسبه ليكريتور كونطابل شنو كنديري على تريت هذه الجديده كيفاش ليكريتور كونطابل اللي كنديرو. دونك اول حاجه كنديبيتي الكونت ديال الكليون اي في ا ريسيفوار حيت وحده جديده. اوسي كنكريديتي سيرفيس بونكير حيت السيرفيس بونكير كنحسبهم على الكليون. اوسي كنكريديتي لو كونت دو كليون. كنكريديتي الكونت ديال تي في ا ريكوبيرابل سور شارج. Donc, qu'un crédité aussi TVA facturé et enfin qu'un crédité le compte d'intérêt produit assimilé هذا هما les APA. Donc on va dire l'écriture comptable اللي كنديروها هذا من l'écriture comptable اللي نديرو بالنسبه لهذه. دونك عندي بيتي الكونت ديال الكليون effet à recevoir هذا كيدخل بالفالور نومينال جديده يعني فالور نومينال جوج. دونك كنكريديتي الكونت ديال الكليون كنكريديتي معاه سيرفيس بونكير كنكريديتي معاه هذوك الشيء ديال انتيغي اي برودوي اسيميلي اي بي لي انتيغي دو روتار ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. علاش سور شارج؟ هاد السير شارج خاصه بالسيرفيس بونكير و ايتا تي في فاكتوري خاصه ديال الاي بي تي في فاكتوري. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو هكا كل وحده كندخلوها بالمونطون ديالها. دونك دابا سالينا الاكزرسيس الاول ديال لي في دو كوميرس. Donc d'abord je fais exercice 2. Exercice 2 fait deux parties, partie 1 ou partie 2. Partie 1 خاصة les amortissements. Donc l'entreprise CMS a acquis le 1/9/2012 du matériel informatique au prix de 552 000 dirhams TTC TVA 20%. Ce matériel a nécessité des frais d'installation qui s'élèvent à 20 000 dirhams hors taxe, TVA 20%. L'entreprise a choisi d'amortir ce matériel sur 5 ans selon le système dégressif. Pour deux raisons liées à l'activité de l'entreprise, ce matériel d'informatique n'a été mis en service que le 2/1/2013. Le 2/2/2018, ce matériel a été cédé pour un prix de 240 000 dirhams hors taxe, TVA 20%. Donc, il la dotation relative à l'amortissement de matériel. Donc اول حاجه بالنسبه للسي شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوا لا فالور دونطري ولا فالور دوريجين. لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين ديال هذا الماتيريال انفورماتيك اللي خصها تكون اور تاكس، لان في الكالكول ديال لامورتيسمون توجور لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري كتكون اور تاكس. دونك لا فالور دوريجين شنو هو البري داكيزيسيون ولكن بالاور تاكس، لان البري داكيزيسيون اسي عطاه ليا تي تي سي هاو تي في 20%. يعني كيفاش نحولوا اور تاكس؟ انا نشد هاد 552 الف درهم غنديفيزيها على 1.2 باش نحولها لاور تاكس، وغنزيد ليها غنزيد ليها لي فري دانستالاسيون اللي هما تا هما خصو يكونوا بالاور تاكس اللي هما 20,000 درهم. دونك 20,000 درهم. دونك الا جمعت هادو باش يعطوني لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين 480,000 درهم. دونك هذا هو لا فالور دوريجين. دونك في الكالكيل ديال لامورتيسمون غنخدموا بهاد 480,000 درهم. دونك اش كتلاحظوا مزيان هنا قال لك انه تشرى في لو 1/9/2012 ولكن الى ايتي مي اون سيرفيس لو 2/1/2013. دونك هنايا هادي راه واحد البياج. الماتريال انفورماتيك دونك لو كالكيل دو لامورتيسمون on calcule l'amortissement depuis quoi? Depuis la date de l'acquisition. On a la mise en service. Alors, le matériel informatique, راه ديما الكالكيل ديال l'amortissement كيبدا من la date d'acquisition ماشي من la date de la mise en service. كيف ما كان la date ولا mise en service ديما الكالكيل كيبدا في لا دات داكيزيسيون. يعني نبداو الكالكيل ديال لامورتيسمون من لو 1/9/2012 ماشي من لو 2/1/2013 حيت لي ماتيريال انفورماتيك هما اكسيبسيون. لو كان باغ اكزومبل عندي شي ماتيريال ولا عندي شي ماتيريال ترونسبور ديك الساعه واخا نبدا الكالكيل من لا دات دو لا مي اون سيرفيس، ولكن هذا راه ماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك راه توجور كنبدا الكالكيل ديال لامورتيسمون من لو 1/9/2012 يعني من لا دات داكيزيسيون. دونك دابا على بركه الله نديرو طابلو دامورتيسمون. دونك طابلو دامورتيسمون نديرو طابلو عادي ديال لامورتيسمون. اول حاجه لا باز دو كالكيل هو
460 ألف درهم. ديما في العام الاول باز دو كالكول 460. طو ديغريسيف عندنا لا ديغي دي في 5 دونك طو ديغريسيف الا كانت 5 هو 40%. هذه راه باينه 40%، يعني جميع السنوات عندهم نفس الطو ديغريسيف اللي هو 40%، ما كيتغيرش. دونك جميع السنوات عندهم 40%، دونك عندهم 40%. دونك لو طو كونستون، شنو هو لو طو كونستون؟ تندير ديما واحد الكومباريزون بين الطو ديغريسيف والطو كونستون. بالنسبه لي زاني كتلاحظوا بديت من لا دات داكيزيسيون، يعني من 2012 العام الاول شحال بقى عندي في الشهر؟ من شهر 9 حتى شهر 12، 4 شهور. ابخي 2013 عام كامل، 2014 عام كامل، 2015 عام كامل، 2016 عام كامل، بقات لي 8 شهور غنشدوها من 2017. دونك هذا هو التقسيم ديال السنوات، هذا راه باين. دونك لو طو كونستون ديما كندير واحد الكسر، كنشدو عدد الشهور اللي في هذا العام اللي هو 4 شهور، كنقسمو على ديغي دي في شحال من شهر 60، وكنضربوها في 100. دونك شحال تعطيني؟ غتعطيني بورسونتاج 15%. وديما كدير مقارنه شكون اللي كبير إيسي ديغريسيف، يعني نخدمو بديغريسيف. نحسبو الانويتي هي 460 ألف، غنضربوها في 40% ونضربوها في 4 على 12، ما نساوش لا بروراتا طومبوغي حيت عندي غير 4 شهور. دونك غتعطيني 64 ألف درهم، 64 ألف درهم اللي غتعطينا. دونك الكيميل ديال العام الاول هو 64 ألف درهم. الفي ان ا هي الفالور دوريجين ناقص لو كيميل، 460 ألف ناقص 64 ألف درهم تعطيني 416 ألف درهم. دونك الفي ان ا ديال الفان ديكزيرسيس ديال 2012 هي الفي ان ا ديال ديبي ديكزيرسيس ديال 2013 ولا لا باز دو كالكول دو 2013. دونك غنديرو هنا 416 ألف. دونك لا ميم شوز غنديرو واحد الكسر، شهر 2013 فيه 12 شهر، شحال بقى عندي من شهر؟ 4 شهور مشات، دونك بقاو عندي 56 شهر. دونك غنضربوها في 100 باش تعطينا 21 تقريبا 21%. دونك شكون اللي كبير؟ توجور كبير هو الديغريسيف، دونك غناخذ دائما بالديغريسيف. دونك 416000 غنضربوها ب 40% غتعطيني 166400. دونك غنزيدوها لو كيميل، دونك هاد الكيميل القديم زائد هاد الانويتي الجديده باش تعطينا 230400. دونك الفي ان ا هي لا فالور دوريجين 460000 ناقص هاد الكيميل، دونك غتعطينا 249600. دونك لا الفالور الفي ان ا ديال الاخر العام هي لا باز دو كالكي ديال العام الموالي، دونك 249600. دونك ايسي لا ميم شوز غنديرو كسر. عندنا في 2014 عام كامل 12 شهر، شحال بقات عندي من شهر؟ راه مشات 12 شهور، 12 شهر ديال 2013، دونك بقات 56 شهر في 2013، ولكن مشات 12 شهر، دونك شحال بقى؟ بقات ليا 44. دونك لا ميم شوز غنضربوها في 100 باش تعطيني شحال كتساوي ليا؟ غتعطيني 27.27%. دونك يعني ان باقي لوطو ديغريسيف هو الكبير، دونك غنبقاو خدامين توجور 40%. دونك لا ميم شوز نشدو لا باز دو كالكين نضربوها في 40% باش يعطيني 99840. دونك الكيميل القديم زائد هاد الانويتي الجديده، دونك عطاتني 330240. ابخي الفي ان ا توجور لا فالور دوريجين 460000 ناقص هاد سميتو. دونك هنا واحد عفوا هادي راه 480000 ماشي 460000. دونك 480000 لا باز دو كالكيل هو 480000 ماشي 460000 عذرا. دونك يعني هاد الكالكيل هو هذاك 480000، دونك ناقص هذا باش تعطينا 149760 149760. دونك هاد الفي ان الاخيره نبدا بها هاد العام اخر 149760. دونك هنايا لا ميم شوز عندنا عام كامل 2005 12 شهر، غنقسموها لعدد الشهور اللي بقاو. دونك مشات 44 كان عندي في العام اللي فات، دونك مشات 12 بقات ليا 32. دونك بقات ليا 32، دونك نضربها في 100 باش تعطينا 37.5%. دونك شكون اللي كبير؟ باقي الطو ديغريسيف هو الكبير 40%، بقاو خدامين 40%. دونك هاد لا باز دو كالكي نضربها في 40% باش يعطينا 59904. دونك الكيميل قديم زائد هاد الجديد زائد هاد الانويتي الجديده، دونك تعطينا 390,144. دونك الفي ان ا لا فالور دوريجين 480,000 درهم ناقص 390,144 باش تعطيني 89,856. دونك هذه لا باز دو كالكيل الفي ان القديمه، دونك 865. دونك هنايا شحال بقات عندي؟ بقات عندي 12.
غنقسمها على شحال من شهر بقات عندي. دونك مشات 32 في الشهر العام فايت، دونك مشات 12 بقات لي 20. دونك غنضربها في 100 باش تعطيني 60%. دونك شكون اللي كبير دابا؟ كنلاحظوا بان التو كونستو اكبر من التو ديغريسيف، دونك غنخدموا في 60%. دونك هاد الباز دو كالكيل في 60% غتعطينا 53913.6. دونك نشدو الكيميل القديم زائد هاد الانويتي، دونك غتعطينا 444,057.6. دونك الفي ان هي الفازو كالكول لو فالور دوريجين الاول، هاد الفالور دوريجين ناقص هاد الكيميل، دونك باش تعطيني 35,942.4. دونك هذا نبدا به 35,942.4. دونك هنا راه باين راه 100%، ديما العام الاخير تيكون 100%. دونك غنخدمو ب 100%، يعني غتبقى نفس 100%، هادي غتبقى نفسها 35,942.4. دونك هنايا غادي يساوي لو كيميل اللي زدنا هذا مع هذا يعطيني الفالور دوريجين هو 480,000 درهم، وهنا الفي ان ا غادي تكون زيرو اي توتالمون اماردي. دونك غنجاوبو دابا على لي كيستيون. Donc la dotation relative à l'amortissement de matériel informatique au titre de l'année 2012. L'année 2012 لقينا فيها 64,000. دونك 64,000 هي، يعني الجواب الصحيح هو الدي. دونك الدي هو لا بون ريبونس. La dotation relative à l'amortissement de matériel informatique au titre de l'année 2013. 2013 شحال لقينا في 2013؟ 2013 لقينا فيها 166,400. 166,400. دونك ها هو هي ا. الجواب الصحيح هو ا. 166,400 ماشي ا، عفوا ديزولي. دونك ا ماشي ا، ها هي 166,400. دونك 166,400 يعني السي، ها هي السي. دونك الجواب هو السي. دونك بالنسبه لكيستيون 10 السي 166,400. Question numéro 11, la base d'amortissement utilisée pour calculer la dotation au titre 2012. La base de calcul شنو هو la base de calcul؟ هو هذا 480,000 درهم. La base de calcul هو 480,000 درهم، يعني الجواب الصحيح هو A. يعني A. La base d'amortissement utilisée pour calculer la dotation de l'année 2013. L'année 2013 شنو هو la base؟ 416,000. 416,000 هو الجواب الصحيح، يعني E. هيا E. La valeur nette d'amortissement du matériel informatique au titre de l'année 2013. Le VNA ديال 2013. ال VNA ديال 2013 ها هي 249,600. 249,600. دونك الجواب الصحيح هو A. ها هو. Donc la valeur nette d'amortissement du matériel informatique au titre de l'année 2017. Pour l'année 2017 راه bien sûr l'année 2017 راه غادي يكون زيرو. الفالور نيت d'amortissement راه زيرو توتالمون امورتي. ها هي الجواب الصحيح هو B. Donc B. Donc l'écriture que SMS devrait passer au 31/12/2012 pour régulariser la cession de matériel، ولكن هذه راه 31/12/2012، يعني في الاخر العام ماشي لوبيراسيون ديال السيسيون، لانه اي تتباع هو تباع في لو 2/2018. في لو 2/2018 راه كنديروا لوبيراسيون ديال السيسيون اللي كنديبيتي مثلا لا بانك وكنكريديتي هذيك برودوي سيسيون ديزيموليزاسيون، هذيك يكون في هذا النهار هذا، ولكن هو بغينا في الاخر العام. الاخر العام هو اصلا تباع في 2018، وحنا كنعرفوا انه تامورطا في 2017، يعني تباع هو توتالمون امورتي. يعني واحد الماتريال ملي كيتباع توتالمون امورتي راه كنديروا كريتير وحده في الاخر العام اللي كنديروا فيها اش؟ كنديبيتي الكونت ديال امورتيسمون ماتريال انفورماتيك وكنكريديتي ماتريال انفورماتيك، هذه كتدخل بلا فالور دوريجين ديريكتومون 180,000 درهم. فالور دوريجين ديال 480,000 درهم. دونك هادو هما لي زيكريتيون كونطابل اللي كندير، صافي هادي اللي كندير، ما كنديروش لا دوطاسيون كومبليمونتير. علاش؟ لانه توتالمون امورتي. دونك الجواب الصحيح اللي غنديرو هو اول حاجه كنديبيتي الكونت ديال ماتريال امورتيسمون ماتريال انفورماتيك، يعني هادي، و اوسي كنكريديتي لو كونت ديال الماتريال انفورماتيك، يعني الاجوبه الصحيحه هو ا او جي فقط. او جي هاد السي خطا، هادي خطا ما كايناش. دونك ا او جي كنديبيتي الكونت ديال امورتيسمون ماتريال انفورماتيك وكنكريديتي الكونت ديال ماتريال انفورماتيك. شي اللي كندير. نمشيو دابا لبارتي 2. البارتي 2 ديال لي بروفيزيون. لونتربريز CMS a acquis 500 actions titre de participation. ردوا البال، ce sont des TP.
titre de participation. مهم هذه الملاحظة هذه. Le 2, le 8, 7, 2012 pour une valeur de 500 000 dirhams. Donc هذا la valeur totale. La valeur totale donc هما شنو دراو؟ شراو 500 actions. Donc la valeur totale ديالهم هو 500 ألف درهم. هذه هي لا فالور توتال 500 ألف درهم لا فالور توتال. حنا بغينا دونك عطاونا هاد الطابلو هذا. حنا بغينا أول حاجة بشحال شرينا كل سهم. دونك باش نعرف لا فالور داكيزيسيون، لا فالور داكيزيسيون ديال كل سهم ديال كل شاك اكسيون غنشدو لا فالور توتال 500 ألف درهم غنقسموها على 500 اكسيون عطينا 1000. دونك 1000 درهم. Donc 1000 درهم هي la valeur d'acquisition unitaire. Donc valeur d'acquisition unitaire اللي مهم هذه نعرفوها. unitaire كتساوي 1000 درهم. فهم؟ دابا بغينا نحسبوا لو كور دو لاكسيون. شحال الثمن ديال لاكسيون؟ لو كور داكسيون. دونك حنا بالنسبه لو 31 2012 عطاونا لو كور توتال ولا لا فالور جلوبال المهم 500 اكسيون 450 ألف. باش نعرف لو كور داكسيون غنشد هاد 450 ألف نقسمها على 500 دونك غتعطيني 900 درهم. هاهي 900 ثمن الواحد 900. بالنسبه ل 2013 هنا عندنا لو كور 960 درهم ولكن بغينا لا فالور جلوبال العكس غنشدوها هذا نضربها في 500. 960 نضربها في 500 ضربنا في 500 عطاتني 480 ألف درهم. دونك هنا 480 ألف درهم. بالنسبه لهنا لا ميم شوز غنشدو 950 نضربها في 500 عطاتني 475 ألف درهم. 475 ألف درهم. بالنسبه لإسي باش نعرف لو كور دو لاكسيون الثمن ديال الاكسيون غنشد 500 ألف غنقسمها على 500 باش تعطيني 1000. دونك نلاحظوا ان رجعت لا فالور دوريجين ديالها. اونفان هنايا 1200 نضربها في 500 عطاتني دونك نحسبوها 1200 نضربوها في 500 تعطيني 600 ألف درهم. 600 ألف درهم. دونك هاد الطابلو هذا عمرناه واخا هذا ما مطلوبش. دونك هنايا نبداو بليكريتور que l'entreprise devrait passer au 31/12/2018 عفوا 2010 شنو كتلاحظوا بان لا فالور توتال ديال لي زاكسيون شريناهم 500 ألف درهم ولكن لا فالور اكشيال 450 ألف درهم. دونك شكون كنلاحظوا ان لا فالور اكشيال اصغر من لا فالور دوريجين. يعني شنو؟ يعني كاينه بروفيزيون. دونك il y a une provision. دونك خاصنا نديروا لا كونستاتاسيون لان كنلاحظوا بان القيمه ديال هاد لي تي بي نقصات. بشحال نقصات ب 50000 درهم. كانت 500000 درهم ولا 450000 درهم. دونك يعني خاصنا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. دونك لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون عندنا تي بي. دونك عندنا تيتر دو بارتيسيباسيون. ليكريتور كونطابل كيفاش غتكون؟ دونك راني نديبيتيو الكونت ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير يعني او نديبيتي الكونت ديال هذا دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير وعن كريديت الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي سي. يعني شنو هو الاجوبه الصحيحه؟ هي سي او. دونك هنا الجواب الصحيحه هما سي اي او. دابا بور 2014 اول حاجه بور 2013 واخا ما عطاتوش لينا 2013 الا جينا نحسبوا لو كور شحال نلقاو ان كاينه بروفيزيون. هنايا بروفيزيون اللي كاينه بالنسبه هنايا بالنسبه بالنسبه ل 2012 لقينا واحد لا بروفيزيون. المهم نديرو حنايا بروفيزيون شحال كتساوي كل عام. 2012 لقينا فيها 50000 درهم. في 2013 شحال لقينا في 2013 حسبوا لا بروفيزيون وتوجور لا بروفيزيون هي ملي كتكون لا فالور اكتويال اصغر من لا فالور دوريجين. عندنا لا فالور اكتويال 480000 درهم ولا فالور دوريجين 500000 درهم. يعني كاين واحد البروفيزيون هو الفرق. البروفيزيون هو 20000 درهم. 20000 درهم. جينا ل 2014 لقينا ان لا فالور اكتويال 475000 درهم. يعني كاينه بروفيزيون. دونك il y a une provision. دونك البروفيزيون شحال كتساوي الفرق يعني 25000 درهم. الفرق بين لا فالور دوريجين 500000 درهم ولا فالور اكتير 475000 درهم. دونك لا فالور ديال لا بروفيزيون ا كونستاتي. اش كتلاحظوا؟ البروفيزيون كانت 50000 درهم ولات 20000 درهم. يعني كاينه واحد لا ديمينيسيون بشحال
ب 30000 درهم، نقصات ب 30000 درهم. يعني كاينه واحد الغو بريز، يعني في 2013 راه غنديروا واحد الغو بريز ب 30000 درهم. 30000 درهم، يعني البروفيزيون اللي بقات لينا غير 20000 درهم هي اللي بقات. هذه هي البروفيزيون اللي بقات 20000 درهم، ولكن في الكونطابيليزاسيون راه غنكونطابيليزو روبريز. في 2013 كانت لا بروفيزيون 20000 درهم، دونك شحال ولات 25000 درهم. يعني كاينه واحد لوغمونطاسيون، يعني كاينه واحد لا دوطاسيون اوغمونطاسيون بشحال؟ ب 5000 درهم. لا بروفيزيون تزادت ب 5000 درهم. دونك حنا بغينا غير ديك الزياده اللي باش تزادت. دونك يعني غتكون لا بروفيزيون ا ريغولاريزي هي ا 5000 هي الدخل ا 5000. يعني كنشوف غير داكشي اللي تزاد. دونك كانت 50000 درهم زادت ب 20 ولات 2013 20000 درهم. يعني في 2013 غنكونطابيليزي غير هاد 30000 درهم غوبريز، يعني ديمينيسيون. في 2014 ولات لا بروفيزيون 25000 درهم، كنقارنها مع العام اللي فات 20000 درهم. دونك يعني عندي واحد لا دوطاسيون تزادت ب 5000 درهم. دونك هذه الزياده. دونك الجواب صحيح هو ا. Question 18. L'écriture relative au 31/12/2015. 2015 شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان الفالور جلوبال ولا كيساوي لا فالور دوريجين. او في 2014 راه كانت عندي واحد لا بروفيزيون من قبل، كانت عندي بروفيزيون من قبل في 2014 ها هي. دونك يعني ان ما بقاش بروفيزيون. اون فوا كيكون لا فالور، ملي كتكون لا فالور دوريجين كتكون اكبر من او تساوي لا فالور اكشيال، راه خاصنا نديرو اش؟ الانيلاسيون دو بروفيزيون. انيلاسيون دو بروفيزيون الا كانت، يعني خاصنا نديرو الغوبريز. علاش؟ حيت البروفيزيون مابقاتش كاينه، دونك خاصها تانيلا. دونك الغوبريز كيفاش كنديرو فيه؟ كنديبيتيو الكون ديال البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي. دونك يعني بي ديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي، وكنكريديتي الكون ديال الروبريز سير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير دي. دونك الاجوبه الصحيحه هما بي اي دي، هما الجواب الصحيح. كيسيون 19 بور 2016 كنلاحظوا ان لا فالور اكشيال 600000 درهم. اصلا في 2015 احنا اني لا بروفيزيون. واش بقات شي بروفيزيون؟ اصلا ما بقاش بروفيزيون في 2015، واصلا هنايا كاع ما كايناش بروفيزيون. يعني اش؟ راه اوكين اكريتور، ما كاين حتى اكريتور هنا. انا ما كندير حتى اكريتور، اوكين اكريتور، راه ما كنديرو حتى حاجه في كيسيون 19 حيت ما كاين حتى شي حاجه، ما كاينش شي بروفيزيون باش نانيليها. دونك ما كنديرو والو. دونك هنايا قال لك au 31/12/2012 le conseil constate suit un contrôle fiscal et l'amende de 15000 dirhams peut être payé dans 3 mois. L'écriture que l'entreprise devrait passer. Donc هذا la provision pour risque charge. La provision pour risque charge يعني واحد الاموند فيسكال. دونك غنشوفوا اول حاجه لا ديوري، كنلقاو انها 3 موا اقل من عام. يعني هذه بروفيزيون بور ريسك شارج مومونتاني، يعني نون ديرابل. اوتر بروفيزيون بور ريسك شارج نون ديرابل، هذا نون ديرابل يعني مومونتاني. دونك شنو كنديروا في ليكريتور كونطابل؟ راه كنديبيتي الكونت ديال دوتاسيون نون كورونت بور بروفيزيون بور ريسك شارج مومونتاني يعني بي، وكنكريديتي الكونت ديال بروفيزيون بور اموند اي دروا هذا دي. دونك الاجوبه الصحيحه هو بي او دي. دونك هما الاجوبه الصحيحه. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الكوريكسيون هذا. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.